سلم ايديكم يا رب. وهي هون حطيت ملح وفلفل وبهار وقرفه، لانه هي اللحمة بدي جلل فيها رز ببازاليا. هي هون قليت الفستق وقليت اللوز. شو تقبرني؟ لا بيقدوا، يسلم ايديك. هي عمر راح جاب لنا كمان اغراض، يسلم ايديه ويرضى عليه. مو 11 حبه امي؟ سلم ايديك وزيادة. شايفين؟ هي نشفت ميتها، حطيت لها بهار ساده وملح وفلفل ورشه قرفه صغيرة ورشه هيك، لانه بدي اجلل فيها الرز. رح احط لها معلقه سمنه. اسفه اسفه. حاتركها على نار هادية نتفه صغيرة عشان ما تقدقد، لانه بسرعة بتقدقد، بس هي هيك خلص استوت. وهي اللوزات خلص، وراح اقيمهم وارجع.